اخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مثل ما عودناكم وقلنا لكم، قناة تراث الاهوار اليوم راح تنزل وتصور لكم هذا المشهد، مقطع الفيديو في الاهوار، ومن خلال اتصالاتنا في المحافظات الشمالية والوسطى، وناديناهم وقلنا لهم محافظة الناصرية صار بها شحة مياه وراح توصل للانهيار. ومثل ما تشوفون انتم، هاي هي الاهوار جاي تمشي بها قناة تراث الاهوار وتصور لكم هذا المقطع الفيديو. بس انا اقول لكم بعون الله تعالى، اعوذ بالله من كلمة انا، ان شاء الله هاي الايام المقبلة، مثل ما اتصلت باحد اخواني المحبين والمشاهدين في المحافظات الوسطى والشمالية، وقالوا ان شاء الله يا ابو زهراء راح نفتح البوابات وتعود الاهوار من جديد. وهسه انا راح اقطع لكم هذا المقطع فيديو واوقفنه واسوي لكم مقطع ثاني واقول لكم شلون ثبتت الوعود مال اخواننا في المحافظات الشمالية والوسطى. ومثل ما واعدوني وقالوا لي ان شاء الله يا ابو زهراء راح يجي الماي، وانا هسه راح اوقف المقطع الفيديو واراويكم مقطع ثاني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مراسلكم من قناة تراث الاهوار ابو زهراء الابراهيمي.